الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر لتتميم مكارم الأخلاق اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصام وصل كذلك على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين خصوصا على سيد المتقين والأبرار صاحب النبي في الغار والمزار افضل الصحابة بالتحقيق خلیفۃ النبی بلا فصل امامنا ابی بکر الصدیق رضی اللہ تعالی عنہ وعلى الناطق بالصواب والعادل بالكتاب امامنا بالحق امیر المؤمنین عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ وعلى كامل الحياء والإيمان الشهيد المظلوم حين قراءة القرآن امامنا بالحق امیر المؤمنین عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ وعلى صاحب السيف والقضاء ناشر العلم والهدى امامنا بالحق امیر المؤمنین علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ وعلى السيدين السندين السعيدين ابی محمد الحسن وابی عبداللہ الحسین رضی اللہ تعالی عنہما وعلى السيدات الطاہرات الاربعۃ بنات النبی زینب ورقیۃ وام کلثوم وفاطمہ وعلى ازواجہ خصوصا على خدیجہ وعائشہ وحفصہ وزینب وام حبیبہ وعلى سائر ازواجہ واصحابہ صلی اللہ علیہ وسلم والباقین من العشرۃ المبشرہ الی آخرہ. آگے پھر وہی جو آپ پڑھتے ہیں